أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم أجمعين. كان البحث والكلام في الوجوه التي ذكرها في بيع صاع من صبرة، أقسام بيع صاع من صبرة. الوجه الأول تقدم، الوجه الثاني كان الحديث به وذكر أنه المشهور لعله إن لم ينسب ذلك إلى كل الأصحاب هو عدم صحة مثل هذا البيع. يبيع واحد من الصيعان اللي واضحها أمامه، خلينا نفرض حتى يسهل تصور المطلب، واحد منهم بعدين اختار إياه. هذا في صورة كون كل صاع من هذه الأصواع يساوي قيمة للصاع الآخر، مو مختلف، وإلا ذاك مسلم أنه غرري وباطل البيع. هنا نسب إلى الأصحاب من قبل البعض أنه باطل مثل هذا البيع. شنو الدليل على ذلك؟ البعض قلنا استدل بالجهالة، ثاني استدل بالإبهام، ثالث قال من جهة الغرر، رابع هم ذكر بأنه الملك صفة وجودية إلى آخره. وكان الحديث في مناقشة هذه الوجوه، وبالذات كان كلامنا في مناقشة الوجه الثالث، حيث رد الشيخ الأنصاري قدس سره هذا الوجه بأن مورد حديث ذا فيما إذا كانت الصيعان متساوية من حيث القيمة، فغرر ما موجود حينئذ. وجاب شاهد أن عدم تحقق الغرر في موردنا هذا بل لأجل عدم تحقق الغرار في المورد، في مثل هذا المورد يجوز الإسلاف في الكل من هذه الأفراد، مع أن الانضباط في باب السلف آكد. ليش؟ لأن مبيع الآن ما موجود، مو عين موجودة، مو بيع عين موجودة حتى المشاهدة أو ونحو ذلك يغني، فلازم يذكر أوصاف حتى حينئذ لا يكون الوجود عزيز، يمكن العثور على ذلك المبيع بتلك الأوصاف بشكل ماذا؟ سهل أو أسهل. الأمر الآخر اللي جابه في مقام الرد قال وأيضا فقد جوزوا بيع الصاع الكلي من الصبرة. يقول راح يجينا الوجه الثالث، القسم الثالث اللي هو بيع كلي في المعين. يعني أروحا للبقال أقول له عندك أرز، يقول لي إيه هذا 100 كيلو بيها 50 كيلو، أقول له كيلو من هذا المجموع الموجود في الكيس. هذا مو بنحو الكسر المشاع اللي أكون مالك علما لواحد بال50 من ذلك الكيس، لا، وإنما كيلو في هذا يسموه كلي في المعين. ولا فرد المنتشر المردد اللي هو الوجه الثاني، بل هذا فرد قسم وصورة ووجه ثالث. هذا راح يجي إن شاء الله أنه جائز. هذا يشبه موردنا القسم الثالث، الوجه الثالث يشبه الثاني، الصورة الثالثة اللي قلنا على أنه كلي في معين يشبه موردنا اللي كلي في الفرد المنتشر، هذا هم كلي. فإذا كان موردنا باطل من جهة الغرر، ذاك لازم تقول باطل من جهة الغرر، والحال أن ذلك يقولون صحيح غير يعني ما بي غرر، فإذا موردنا أيضا غرر ما بي. فهذا فرد رد
ادعاء لزوم الغرر في الوجه الثاني، في الصورة الثانية، بأن الصورة الثانية شبيهة للصورة الثالثة، وحيث إن الصورة الثالثة يصح البيع فيها من دون غرر فموردنا أيضا كذلك. قال وأيضا فقد جوزوا بيع الصاع الكلي من الصبرة، اللي قلنا هذا هو الصورة والوجه والقسم الثالث اللي راح يجي إن شاء الله. ولا فرق بينهما، بين هذا الثالث اللي راح يجي بيع الصاع الكلي وبين الفرد المردد اللي احنا جاي نبحث عنه، لا فرق بينهما من حيث الغرر قطعا، لو اثنيناتهن لو اثنيناتهن لا، وحيث انه في الثالث لا فموردنا ايضا لا. والشاهد انه فرق ما اكو، أو ولأجل عفوا عدم الفرق بين هذين القسمين، بين هاتين الصورتين، لأجل عدم الفرق في الغرار رد، ولذا رد في الإيضاح حمل الصاع من الصبرة على الكلي. قال هذا صاحب الإيضاح، قال إذا واحد يبيع صاع من صبرة، إذا يسألوه صاحب الإيضاح صاع من صبرة صحيح لو مو صحيح؟ قال الصاع من صبرة المراد من عنده شنو؟ يعني كلي في معين، فهذا يرجع إلى أنه ما متعين المبيع، وعدم تعين المبيع موجب للغرار، والذي يكون فيه غرر يكون فاسد بالإجماع. فشوف صاحب الإيضاح زين ذكر بأنه باطل من جهة الغرر، فيعني هذا متحد الحديث في القسم الثالث مع القسم الثاني متحد من حيث الغرر، فإن كان هناك غرر ففي كليهما، وإلا فلا. قال ولذا لأجل عدم الفرق بين الكل والفرد المردد رد في الإيضاح حمل الصاع من الصبرة على الكل، رده، قال ما يصير هذا. ليش؟ برجوعه إلى عدم تعيين المبيع الموجب للغرر المفسد إجماعا. فالثاني مردود والثالث مردود، يتعين بالأول اللي قلنا ما به مشكلة. ليش؟ لأن يراد منه الكسر المشاع. وأما الرابع، الوجه الرابع اللي كان من وجوه بطلان بيع الصاع من صبرة بنحو الفرد المردد، هو أن الملك صفة وجودية، فلما صفة وجودية تحتاج لها إلى فرد موجود خارجي حتى تتلبس به بشكل السواد قلنا، وغير السواد من الصفات اللي لها وجود في الخارج، فما يصير صفة أو عرض من دون أن يكون هناك ماذا؟ أن يكون هناك موصوف أو معروض. قال هذا كان الوجه. السيد يناقشه يقول على أنه من قال أن صفة الملك تحتاج إلى موجود خارجي. أنت الآن تذهب إلى السوق وتقول له على أنه أريد دورة بحار، باع الكتب صاحب المكتبة هو لعله الآن ما عنده أصلا دورة بحار في المحل، هذا البيع صحيح أو مو صحيح؟ يوفر لك إياه بعد شهر، هذا بيع السلم. وأخرى هم شنو عنده دورة بحار لكنه مو معينة، أنت مو دورة بحار معينة، فجاء تشتري كلي دورة البحار. ففي صورة السلف وفي صورة الحال كلا الموردين البيع صحيح، ملك أكو، لكن هذا الملك هل حينئذ ماذا متلبس بموجود خارجي؟ لا. فإذن يمكن منع احتياج صفة الملك إلى موجود خارجي.
ليش؟ قال فإن الكلي المبيع طبيعي يذكر أمرين. احنا إذا نريد نحلل الأمرين والجوابين نقول الجواب الأول جواب نقضي، الجواب الثاني جواب حلي. هسه الجواب النقضي يقول لك خب انت شو تقول في بيع الكلي؟ سلما وحالا. سلما يعني اللي بعدين يسلم المبيع الكلي، أو حالا لا أروح أنا أشتري 100 كيلو حنطة، أشتري دورة بحار، أشتري ماذا أمر آخر تامر 10 كيلوات، لكن هو التمار ما اتفق وياه على أن هذه 10 كيلوات تعطيني إياها. سواء أراد أن يعطيني إياها من هذا اللي الآن موجود أمامي، يريد يعطيني إياها من ذاك اللي بالمخزن موجود، يريد يعطيني إياها شنو؟ يروح يستدين من صاحبه اللي جيرانه ويعطيني. هذا هو كيف هذا مخير، مو أنه فرد أمر ماذا متعين عليه أن يعطيني هذا الموجود. ليش؟ لأن المبيع كلي، والكل يمكن لصاحبه أن يعنونه في أي فرد من الأفراد اللي يصدق الكلي عليها، بل ما إلى حق أن يعطيني فرد تمرة اللي تختلف مواصفاتها عن اللي مشتريها، هذا فرد بحث آخر. لذا قال وأمر. هذا الجواب الحلي. الجواب النقضي عفوا، فينقض بما يجري في باب السلم والحال، في بيع الحال وبيع السلم اللي متعلق البيع كلي. في السلم واضح كلي، في الحال إما أن يكون كليا وإما أن يكون عينا خارجية. النقض يكون فيما لو كان المبيع كليا. الجواب الحلي هو أن يقول الشيخ الأنصاري يقول بأنه أصلا هو الملكية فرد أمر اعتباري، مو فرد أمر حقيقي إلى وجود في الخارج ملموس، حتى حينئذ أنت تقول هذا الوجود لا يمكن له أن يتحقق إلا بمحل، في محل، ومو بشكل السواد اللي وجوده وجود حقيقي، وجود واقع. لا، هذا فرد أمر اعتباري. الشارع، العرف، كلاهما، مرة كلاهما يعتبران ومرة واحد منهم يعتبر شنو؟ الملكية. فما إلها فرد وجود متأصل مثل السواد والحموضة حتى تحتاج إلى وجود محل. قال ويأتي بشاهدين إن شاء الله من باب الوصية. قال وأما الرابع فبمنع احتياج صفة الملك إلى موجود خارجي، فإن الكلي. هذا جواب النقد قلت إن صح التعبير. فإن الكلي المبيع سلما أو حالا مملوك للمشتري، ولا وجود لفرد منه في الخارج بصفة كونه مملوكا. يعني ولا وجود لفرد منه في الخارج يتصف بكونه مملوكا للمشتري. أصلا قد تكون الحنطة اللي يبيع لي إياها ويسلم لي إياها بعد 6 أشهر أصلا بعدها ما مزروعة ما موجودة، فماكو فرد في الخارج حتى وكذلك معمل الأحذية يبيع فرد شنو 10,000 زوج من الأحذية، هو راح يصنعها بعدين مو الآن هيبايعها اللي يصنعها. على كل حال هذا الأمر واضح في باب السلم، وكذلك في الكل الحال، بيع الكل الحال. فالوجه هذا يصلح جواب حلي. هذا فالوجه أن الملكية أمر اعتباري يعتبره العرف والشرع معا، أو يعتبره أحدهما فقط، الشرع فقط العرف في موارده، وليست صفة وجودية متأصلة كالحموضة والسواد حتى تكون شنو محتاجة إلى موجود خارجي، إلى محل. الحموضة وحدها ما لها وجود في الخارج إلا أن تكون في محل، في الليمون، وهكذا السواد في الصبورة. ولذا صرحوا بصحة
لأجل أنه أمر اعتباري وما تحتاج إلى محل، صرحوا جاي يجيب شاهدين في باب الوصية، قال ولذا صرحوا بصحة الوصية بأحد الشيئين. الوصية تمليكه من دون أن يكون هناك محل شنو يقوم به ذلك التمليك، لأنه جاي يوصي هو مو بالسيارة ولا جاي يوصي بقطعة الأرض، بأحدهما. يقول أنا واحدة من ذني، خل أقول أنا واحدة من ذني السيارتين، هو واحدة من ذني السيارتين أعطوها إلى فلان بعد ما أموت. خب واحدة منهن يعني إحدى السيارتين ليس له وجود خارجي. الوجود الخارجي للسيارة رقم 1 وللسيارة رقم 2، ماكو شيء بالخارج، شيء ثالث اسمه إحدى السيارتين. إحدى السيارتين أمر انتزاعي لا وجود له في الخارج. خب شلون يصح تمليك إحدى السيارتين والحال إحدى السيارتين لا وجود له في الخارج؟ وهكذا إذا أوصى لأحد الشخصين قال اعطوا السيارة الفلانية لول زيد لول عمرو، هذا تمليك لأحد الشخصين. أحد الشخصين أما إلى وجود خارجي، الموجود الخارجي زيد عمرو، موجود ثالث بعنوان أحد الفردين أحد الشخصين ما أكو في الخارج. فالإنصاف كما بعد أن أكمل الشيخ الأعظم رحمة الله عليه نقاش الوجوه الأربعة اللي ذكرت للمنع، جهالة وإبهام وغرر وهذا الملك صفة وجودية، يقول إذن الإنصاف المناسب أن نقول بصحة البيع في هذا الوجه الثاني. صاع من صيعان متعددة، صاع من صبرة بهذا النحو، أن تقسم الصبرة إلى صيعان ونوضعها ونقول واحد من عدين وبعدين أنت تختار أيها المشتري. هذا ما بي مناسب، ما بي فرد مشكلة لوجود المقتضي وعدم وجود المانع. إحنا الموانع 4 ناقشناهن، فإذا المانع ما موجود، بقى لنا أن نقول شنو المقتضي همات موجود. المقتضي هم موجود، أحل الله البيع تجارة عن تراض كذا، فحينئذ يتم البيع بلا أي مشكلة، يصح بلا أي مانع. ليش؟ أكرر لوجود المقتضي وعدم وجود المانع. عبارة الشيخ رحمة الله عليه اللي رحنا نقراها مو بهذه الصراحة، لكن مرجعها إلى هذا وجود المقتضي وعدم المانع. خب شيخنا الأنصاري هاي أنت شنو هذه من الأمور اللي تنفرد بها يقول لا، يقول إحنا هناك صحيح قلنا المحقق مقدس الأردبيلي رحمة الله عليه نسب إلى الأصحاب المنع بشكل عام أو في خصوص ذراع من كرباس، لكن بالنتيجة هو لم يختر ذلك، لم يمل رأيه إلى ما ذهب إليه الأصحاب، ما نسبه إلى الأصحاب، بل قال المناسب أن نقول بصحة البيع في هذا الوجه. فالإنصاف بعد مناقشة الأدلة الأربعة اللي قلنا، فالإنصاف كما اعترف به جماعة أولهم المحقق الأردبيلي، فالإنصاف عدم دليل معتبر على المنع. خب هذا وحده قلنا، هذا وحده واضح لجنابك مو كافي دليل على المنع، ما أكو مو معناه أنه شنو إذن دليل الصحة تام، لا، لازم نقول أكو دليل على الصحة وما أكو دليل على المنع. هو هذا مرجعه إلى ما ذكرت، وجود المقتضي مع عدم المانع. خب خلينا نجي إلى عبارة الأردبيلي رحمة الله عليه نشوف شلون بين المطلب. قال في شرح الإرشاد على ما حكي عنه، الشيخ حماد هو ما مراجع شرح الإرشاد، بعد أن حكى عن الأصحاب المنع عن بيع ذراع من كرباس من غير تعيين، من غير تقييد، من غير تقييد كونه من أي الطرفين، يعني من غير تعيين كونه من أي الطرفين،
يعني قلت بذاك الزمان الكرباس قطعة القماش الطويلة كانت تختلف، قد الشاهد هذا الأول يختلف من حيث النسج عن الآخر، مو بشكل زماننا هذا اللي مكاين حديثة وماكو فرق بيناتها. على كل حال إيش قال؟ قال وفيه تأمل، بعد ما حكى المنع قال هذا منعهم فيه تأمل. ليش؟ إذ لم يقم دليل على اعتبار هذا المقدار من العلم، فإنهما إذا تراضيا على ذراع من هذا الكرباس بعدين، يعني بعد البيع، من أي طرف أراد المشتري أو من أي جانب كان من الأرض، فما المانع بعد العلم بذلك؟ شنو المانع؟ يابا محسومة القضية، إذن يعني جائز أو لا؟ الشيخ الأنصاري يقول يابا جائز، يعني صحيح البيع إذن في الوجه الثاني من وجوه بيع الصبرة وأقسامه، بيع الصاع من الصبر. يقول الشيخ الأنصاري يقول الأدلة تسوقنا إلى الصحة للمقتضي وعدم المانع، لأن ذن الأمور اللي ذكروها كموانع للبيع وموجبة للبطلان ناقشناها. إذا أكو ما يدل على البطلان لازم يكون هو الإجماع، فإذا اتفقت كلمة الفقهاء على البطلان فحينئذ الإجماع يكون دليلا، مو ذن الأدلة جهالة وإبهام وغرر، لا ذن والله اترك، إذا أكو إجماع أهلا وسهلا، وإلا فلا. طبيعي نقول للشيخ الأنصاري حتى لو إجماع موجود محكي أو محصل، بالنتيجة يكون هذا بعد وجود مثل هذه الوجوه جهالة وغرر وكذا، يصلح أن يكون الإجماع تعبديا لو إذا مو مدركي لا أقل محتمل المدرك، فحينئذ لا يعود حجة. هذا محطة بذهنك الشريف مولانا. قال فالدليل هو الإجماع لو ثبت، قلنا لكنه مدركي أو لا أقل محتمل المدرك. ليش؟ لأن ذول اللي ترجع إلى كلماتهم حتى من كلماتهم وفتاواهم تحصل الإجماع، محتمل قوي أنهم استندوا أو لا أقل بعضهم استند إلى بعض هذه الوجوه، جهالة إبهام خب. فالدليل هو الإجماع لو ثبت، وقد عرفت من غير واحد نسبته نسبة المانع إلى الأصحاب. بس الشيخ يريد يقول يعني ما دام نسب إلى الأصحاب إذن شنو إجماعي راح يكون إجماع محكي. طبيعي هو الشيخ الأنصاري الظاهر ما محقق الإجماع. قال بعض الأساطين كاشف الغطاء رحمة الله عليه، سنجيب لك فرد عبارة لكاشف الغطاء، وبالضمن شنو هي المقصود الأول منها؟ بيان نسبته المنع إلى الأصحاب، أن القضية إجماعية، لكن بالضمن عما يتطرق إلى بعض الأشياء نقراها. قال بعض الأساطين في شرحه على القواعد بعد حكم العلامة، يعني القواعد مال العلامة، بعد حكم المصنف يعني العلامة بصحة بيع الذراع من الثوب والأرض. خب تدري أنت الذراع من الثوب يمكن أن تتصوره بصور ثلاثة، قلنا لو بالنحو الأول مشاع، فراح يملك ايش قد هذا الكرباس ب10 أذرع، راح إذا باع ذراع واشترى ذراع راح يكون مالك للعشر كسر مشاع. هذا قلنا يا أخوان ماكو مشكلة به، البيع صحيح كذا. بل العلامة رحمة الله عليه شنو قال؟ أنه لو قصد الكذا بطل، هذا في التذكرة قاله، راجع ما سبق تطلع على القضية. خب القسم الثاني الفرد المردد، خلينا نقول حتى نتصور القضية، قلنا
كرباس يجي يقطعه، مو هو ب10 أذرع، يسويه كل ذراع يقصه ويحطهن قدام ويقول له للمشتري واحد منهن أبيع لك إياه وبعدين أنت شوف ياهو اللي تختاره، وواحد منهن اللي راح يجي إن شاء الله كلي في المعين. خب كاشف الغطاء إيش قال؟ قال بعد حكم المصنف بصحة بيع الذراع من الراجع إلى بيع الكسر المشاع، يعني الوجه الأول قال، وأما الوجه الثاني والثالث مشكلة باطل. الوجه الثاني هذا اللي احنا بيه، اللي قلنا شنو يريد يدعي كاشف الغطاء أن القضية إجماعية البطلان، هو هذا الشاهد فعلا الأول. والقسم الثالث ما علينا بعدين يجينا إن شاء الله، لكن الساخو كلام كاشف الغطاء هم ناظر له. قال وإن قصد معينا من عين، هذا يعني مقصود الفرد المردد، معينا يعني فردا، من عين يعني من شنو ثوب، قول صاعا من صبرة، فردا من صبرة، إذا نريد نمثل بيمن بالحنطة بذن القضايا. هذا القسم والوجه الثاني. وإن قصد معينا أو كليا لا على وجه الإشاعة، مو على الوجه الأول، لا على الوجه الثالث، كليا لا على الإشاعة، كلي في المعين، بطل. ليش؟ لأن كل واحد من ذن الاثنين الثاني والثالث مو على وجه الإشاعة. على وجه الإشاعة قلنا الأول صحيح، صاحب كاشف الغطاء هم يقبله، لكن الثاني والثالث باطل، كل واحد بين فرد مشكلة. قال لحصول الغرر في الأول، لما تجي الفرد المردد الأول من ذن الثنين يعني يصير الثالث والرابع، فأنا أقول الأول والثاني، المقصود يعني الثاني والثالث. قال لحصول الغرر بالإبهام في الأول، هذا واحد، واثنين هذا بيع المعدوم، هذا بيع المعدوم ما إلى وجود خارجي، لأنه أبيع لك واحد من ذن العشرة، واحد من ذن العشرة ما موجود، يعني ما عندنا 10 أشياء، أنت ما جاي تبيع لهذا رقم واحد، ولا ذاك اثنين رقم اثنين، ولا إلى 10 جاي تبيع لفرد شيء رقم 11، هذا ما إلى وجود خارجي. بيع المعدوم هذا توجيه لبطلان الأول من هذين، قصد معينا من عين، هذا لحصول الغرر بالإبهام في الأول وكونه بيع المعدوم، هاي وكونه عطف على الإبهام تقدر، وعطف على حصول، يعني تقدر تقول لحصول الغرر واحد بالإبهام، اثنين بكونه بيع المعدوم، اثنينات ذني موجبات الغرر، وتقدر كونه تجعلها معطوفة على حصول، يعني لحصول الغرر بالإبهام في الأول ولكونه بيع المعدوم. خب نجي للثاني، كذاك كل لا على وجه الإشاعة، ليش اللي راح يجينا إن شاء الله، قلنا القسم الثالث هذا. قالوا وباختلاف الأغراض في الثاني غالبا، بعد ما كانت الأفراد مختلفة في الأغراض، وباختلاف الأغراض في الثاني غالبا فيلحق به النادر، لأنه ذني أقول لك واحد كل أنت تبيع لذراع من كرباس، خب هذا الذراع من كرباس يختلف أوله عن آخره، ولو كان كلي في المعين اللي هو القسم الثالث، الأغراض تختلف، الأفراد مختلفة في الأغراض، لأن هذا بشنو فرد شكل النسج مالته، ذاك اللي آخر الكرباس فرد شكل آخر. وباختلاف الأغراض في الثاني غالبا ما تختلف الأغراض، تختلف الأوصاف، فالنادر اللي هو متفق الأوصاف ومتفق في الأغراض ملحق بالغالب في البطلان. شلون يقولون اليابس يعم على الأخضر، السهنان همات، ما دام الغالب كون الأفراد مختلفة في الأغراض والصفات فيكون البيع باطلا فيه، النادر أيضا يكون باطل لأجل شنو، وإن كان متفقا في الأوصاف
أغراض. وبعد وللإجماع، هذا الشاهد، وللإجماع المنقول فيه البطلان لأجل اختلاف الأغراض وللإجماع المنقول فيه، إلى أن قال هاي طبيعي وللإجماع لازم نرجعها مو فقط علما لكل لا على وجه الإشاعة، نرجعها إلى القصد المعين من عين اللي هو مورد بحثنا الآن، حتى يصير شنو وجه أكو لنقل كلام كاشف الغطاء هنا، وإلا خجيبه بعدين لما نجي نبحث القسم الثالث. قال وللإجماع المنقول إلى أن قال والظاهر بعد إمعان النظر ونهاية التتبع أن الغرر الشرعي، بس هاي فرد عبارة بعد هو نقلها ذكرها كاشف الغطاء، الشيخ هماته هنا يذكرها، يقول إذا نريد نلاحظ الغرر الشرعي ونلاحظ الغرر العرفي نشوف بيناتنا أكو عموم من وجه وخصوص من وجه. كيف؟ إلى غد إن شاء الله بحوله وقوته وسلامة الحجة. اللهم صل على محمد وآل محمد.